السلام عليكم خاوتي. اسمع هاد la vidéo باش تدي معلومة. تحليل رياضي كي داير باش تدي معلومة، ما تقولش راك داير حصة تاع طبخ، فاهم؟ يعطيك الوصفة، ما بالش باش تحضر مقرود ولا ما بالش باش دير خاصها العسل وما عارف يدها وتطبخ ما عرفتش تطبخ. المهم واللي رد عليه مقدم الحصة قال له هذا الطباخ ما جابش كاس افريقيا. كي تجيب مكونات يا زيد، انت تجيب زوج نساء، مرة تعرف طيب مرة ما تعرفش طيب، تعطي لهم نفس المكونات تقول لهم هاكو طيبوا لي مسمن ولا طيبوا لي كاطو بقلاوه، نفس المكونات، بالك ماشي نفس المكونات. وحده روح شري لها الجوز واللوز وشري لها العسل الحر وشري لها غير قلب الحبة، ما تعرفش طيب، بارك ما تعرفش طيب، اعطي لها قول لها طيبي لي البقلاوه. وحده وحده فنانة في الطبخ، اعطي لها هذيك السلعة الرخيصة، المهم كاوكاو كذا. وحده دير لك البقلاوه وتاكلها وتستبنها، وحده والله ما تقدر دير لك البقلاوه وترد لك هذيك السلعة اللي شريتها غالية تردها لك تبان خرده ما كاش. هذه باش نبسطها للشعب ويفهموني كامل. انا مازالني مصر باللي التشكيلة عندنا واللاعبين عندنا، mais اللي طيب ما عندناش، اللي طيب ما عندناش، اللي يدير لك الطبخة يدير لك الطبخة باش تاكل والله ما عندنا. علاش انا ما نحملش مسؤولية المدرب؟ الطباخ اللي راك تحكي عليه ما هدالكش كاس افريقيا في 2019، يعني جاب طباخين معاه واحد اخرين. شوف محمد، معليش انا نتناقشوا، على بالي نتناقشوا. محمد انا نعرفك، تراك صديقي ونعرفك مليح ونعرف طريقه تفكيرك، ما نعرف مليح كيفاش تخمم وكيفاش تسير النقاش، كيفاش تسير النقاش. شوف محمد، même مورينيو كما تفرجوا هذا الفيديو، شوف واش راه يقول، يعني وصف عطى مثال بالطباخ هو زعما شغل هو بالماضي. علاش ما قالش باللي الغاز ما كانش؟ هذا شنو هو الغاز؟ يعني كاين هنا شروط النجاح، كاين واحد الصورات لازم ديرهم باش تنجح المنتخب، صح؟ بالماضي déjà كي جا خارج واش قال؟ قال انا كنت déjà وصلت ال message تاعي للاعلام باللي كنا محقورين من ناحية التحكيم. التحكيم شكون هو اللي نقولوا مكلف بالتحكيم، اللي يروح يدافع عليك شكون؟ يعني joueur غادي يروح يدافع عليك قال ما على باليش ودنا الفار ودنا الفار مثال. صافي فهمت؟ يعني الغاز ما عندناش. معليش يا سيدي، انت قلت الطباخ وكلش ماشي مشكل، عندك حق ومن حقك ومدت هذا المثال، قال لك انت مسؤول عليه، ولكن زيد لها شوية غاز، خاص au moins غاز باش نطيبو، خاص كي ما يكونش كاين غاز، كي ما يكونش كاين غاز ما يكون طباخ، ما يكون كيما المكونات تاع الطبخ تاعك اللي قلتهم، ما باليش مانيش عارف خاصها الحسن ولا ما باليش، l'essentiel. خاصنا بزاف، خاصنا والله العظيم. خاوتي واش نقول لكم، الله يصلح الأحوال، ديما نقولها الله يصلح الأحوال والله يجيب الخير من مواليه.